شنو الرد اللي ممكن؟ ها هي انتهت كل المواضيع. اي. ها هي انتهت كل المواضيع، ولا تقلب بعد وياي صفحة. يا صفحة البقى تظل بس الجلاد وعليه مكتوب حبك راح امسحه. واخذ الباب بيدك لما تفوت ولا ترجع بعد من الدقن فتحه. اخذ الباب بيدك لما تفوت ولا ترجينا من ندق نفتحه. وارض صحراء قصيرا وارتجي الموت ولا اقبل تبوس بجسمي مسحه. واضحك اضحك مو علي، على العايزه البيك يمن ما فاد بيك الزاد ملحة. يمكن يصحى تمثالي ويحاكيك، يمكن يصحى تمثالي ويحاكيك، واكد لك ضميرك عيب يصحى. وشلي بثوب النظيف تلبسه وياي، انا شلي بثوب النظيف تلبسه وياي، وسواد بروحك اش ما اطوي صفحة. ردتها العشرة حلوة تخلص وياك، ونعم خلصت ولكن صوره ملحة. عندك عين، عندك عين تسحر من يصد ليك، والاخرب لا خجل فدنوب وكحه. اللي يحب من شاف حبيبه يريد تذكار، اللي يحب من شاف حبيبه يريد تذكار، مو يتلاوى حتى يشيل رمحه. اللي يحب يحكي بحبيبه ويلي يحبون، وتعاين على الملامح تلقى فرحه. وانا اضطر لان تسمعني شمات، عاين على الجرح ينزف ومسحه. الله الله، جميل. حلو. شكرا. حلو. نزار.